قبطان البحار. واو، المكان الجميل ده. أنا القبطان، تسمعوا كلامي لا إما هقتلكوا بالسكينة اللي في إيدي. يا ماما يا ماما، أنا خايف. تعالوا ننزل تحت. تحت فين؟ تحت ده مكان. لا. احنا خايفين، احنا لازم نتصرف ونموت القبطان ده لما نغرقه في المية. انتوا بتقولوا ايه؟ تغرقوني مين؟ ده مقتل. بنقول هنلحقك لا تغرق. احنا لازم نتصرف ونغرقه او